ويس بشارة عمل تاريخ في صناعة الملابس المصرية، وليه إنجازات كبيرة في الطباعة، وهو اللي عمل أول ماركة ملابس رجالي في مصر. نجاحه ما كانش بالصدفة، لأن وراه رؤية هو مؤمن بيها، والرؤية دي هي أول حاجة هتشوفها وأنت داخل المصنع. الفن والجمال والإنسانية والتعليم والحضانة والمدرسة الفنية. ما ده بابا، هو دي رؤيته للشركة ورؤيته لينا كأسرة. يعني هاي دي فاميلي بيزنس، دي عيلة بتشتغل مع بعض. هو كان كيميائي. هو كيميائي بس هو كان بيسافر يدرس بره في ساندز صبغة وفي ألمانيا وفي سويسرا. وبعدين في الفترة بتاعت الستينيات أعتقد كان في مشكلة في الصباغة بتاعت اللون الأسود في شركة صباغي البيضة. عمل صبغة ما بتتأثرش بالشمس لما تتعلق في الشمس بعد ما بتغسلها. أحبوا يشتغل معاهم، قال فضل لا هروح أشتغل مع نينو جالو. نينو جالو ده خواجة طلياني في شبرا الخيمة، عنده مطابع. فحب إن هو نينو جالو مشي مع الفترة بتاعت الستينيات الخواجات لما خرجوا، فهو كمل أخد الترابيزات الطباعة وبدأ في الزيتون، بدأ يبقى عنده أول مطبعة يدوية. وماما بدأت ترسم معاه، حبت إنها تشاركه مشوار حياته. وبدأوا هم المصنع مع بعض في الأول. بدأ هو في الزيتون أول مطبعة صغيرة، كبر في الأميرية. بس كل ده لسه ما فيش أي براند، يعني كله كان بس كان ديزاينز طباعة وقماش. وكان ليدنج، كان من أعظم الطباعين الموجودين في مصر. الفكرة جت قال طيب إحنا دلوقتي ما عندناش أي محلات ملابس في مصر، قليلة قوي. أغلب الناس بتعتمد على التفصيل. الترزي بتاعه يعمل له القمصان والبدل. فتحمس هو وماما، قال له نعمل أول براند رجالي. وشافوا البراندز الأوروبية، طب ليه ما نعملش قميص وبنطلون؟ وبدأت من هنا BTM بشارة تكستايل مانيفاكتشرنج. تقريبا معظم اليونيفورمز في كل حتة انتوا بتعملوها. هي ما كانتش في الخطة خالص. احنا الخطة الأصلية انك تعمل براندز مصرية. المصريين يلبسوها بدل ما يكونوا بيتعذبوا في تفصيل، تعادل الملابس الأجنبية يعني. فالفكر كان انك انت تقدر تعمل ماركة جديدة سميناها كوربريت فاشن. الماركة دي جالنا طلبات لشركات طيران وطنية. مصر الطيران، وكمان انتوا بتعملوها مصر الطيران. مش بس مصر الطيران، شركات كتيرة يعني، الأوتيلات الكبيرة، البنوك. صحيح.